بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. من ورشة أوتوسكان تصليح السيارات، موسى يحييكم. اليوم عندنا الأوكتافيا هذه 2015 1.6 TDI، فيها واحد المشكل. حنا راح نمدو لل stagiaire تاعنا يقرا هذا ال défaut، وقراو نتوما وقولوا لنا واش كاين. اقرانا تشوف واش راح لنا، شنو هذا ال défaut؟ هذا ويقول تسمى transmetteur de régime moteur dysfonctionnement. تسمى régime capteur régime moteur ما راهش يخدم. المهم رايحة affaire تاع régime moteur capteur. المهم كاينه حاجة في صح. واش قالوا لك خونا الحماد؟ قالوا لي débitmètre. هذا. وبدلته؟ بدلته ب 1900. وخرج لهم هذا ال défaut؟ خرج لهم هذا ال défaut. ما خرج لهمش débitmètre؟ ما خرج لهمش débitmètre. خوتنا يرحم والديكم، ما نعرف شكون اللي راهو يدير سكانر هذا. حنا stagiaire تاعنا قراه مرق باللي affaire تاع dysfonctionnement في ال régime moteur، يعني والله ما فهمنا كامل. دوك شحال خلصت débitmètre؟ 1900. ربي يخلف عليك. السلام عليكم خوتنا.